مرحبا في حفل شيخ من شيوخ قضاعه، الله اعطاه الكرم والمرجله والهيبه، السوالف واجده لك نصيح وداعه. اه يا طيب الصحيح اللي ينحكى يا طيب، البقايا اهل الوفاء واهل الكرم والطاعه، طاعة الله جل شانه يا راعه ترحيبه. النجوم اللي على كبد السما لماعه، من عرفها ما يغر الدرب لو يمشي به. طاعة الله واجبة في كل يوم وساعة، وانت تعبت القدم تشريقه وتغريبه. النجوم طيبهن اللي حافظ مطلعه، لو يغيب شوي لكن ما تطول الغيبة. ندري انه ما لحق من الليالي راعه، مرقدك في الضلع يوم الضلع يعوي ذيبه. كبرت الهوشة وزادت لجة الفراعة، غير وط الرمح بين الناس لا توميبه. يا حليل الشاعر اللي جابها بذراعه، يا عسسه وما المنايا تخطي ولا تصيبه. ما تهم الهوشة اللي يصنعها صناعه، الزعل يثر بعقل الشاب قبل الشيبة. ما يغط الحق غير اللي قصير باعه، السكوت خفى ما عرفه والكلام مصيبة. المجامل في بعض الأشياك ما الشماعة، يفضحه دور الزمان لين العرب تدريبة. ما تشب النار لولا قدحت الولاعة، والحقيقة كلها مع مدغم أبو شيبة. كان شفت الصوت زايد قصر السماعة، وانحدك الليل الأسود قر لا تسريبه. الله انه يقطع الموجات والذاعه، من تضايق خاطره ضحى لها بصحيبه. ذهب الرشاش في الموتر لا جيت القاعه، صاحبك ما يلعب الا الربع داخل جيبه. الطمع ما تفيد كثرة والطماعة، كل ما شفتك تلفت قلت مالك خيبة. والله اني لا رقيت الضلع حد سباعه، اصبر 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 لين راع العيب يبدي عيبه. احذفوها في البحر والبحر ما له قاعه، وان بغيت اسبح ورا الغبه لقيت الغيبه. لا تغني للملحن يخدعك بقاعه، لازم التهليل وقضى الفرض داخل طيبه. تحسب ان التمر واحد ما تعرف انواعه، ما عليك خلاف دام التمر جوف العيبه.